عثر رجل على جلد أفعى منسلخ على الشاطئ، وداخل الجلد كانت توجد لؤلؤة بحجم بيضة الإوز. ظن أنها جوهرة ثمينة فابتلعها دفعة واحدة، لكنها علقت في حلقه فأخذ يسعل بجنون، وفجأة ذابت اللؤلؤة وانساب تيار بارد عبر حلقه إلى داخل جسده. ومنذ ذلك اليوم أصبح قادرا على التحكم بالبحر، لكنه لم يجرؤ على إخبار أحد بذلك. وفي أحد الأيام بسبب الديون الهائلة المترتبة على والديه جاء عدد كبير من الدائنين إلى منزله للمطالبة بأموالهم، فقام الرجل بتوقيع سند دين ووضع بصمته عليه متعهدا بسداد كامل المبلغ. وبعد شهر ذهب وحده إلى الشاطئ، وبفضل القوة التي منحتها له اللؤلؤة عثر على 3 جرادات بحر ضخمة بين الصخور في قاع البحر. وأخيرا رأى فرصة لتغيير حياته رأسا على عقب. دوان، انظر جيدا، هذا ليس عشاء يا دوان، لا تأكله، خذه إلى الصندوق بحذر، لقمة واحدة منه تساوي أكثر من طعامك لسنة كاملة. أحسنت، لهذا السبب قمت بتربيتك. هل تريد أكله؟ لا تحلم بذلك الآن، حتى أنا لا أستطيع تحمل تكلفة شيء كهذا. عندما أسدد الديون لن تأكل جراد البحر فقط، بل ستشبع من أفخر الأطعمة. أخي يانغ، لقد سمعت بما حدث أمس في منزلك، خذ هذه 50,000 واستعملها لتجاوز أزمتك. فأجاب: لا يمكنني قبول هذا المال، يمكن تأجيل الزواج، لكن ماذا عن ديونك؟ قال: هذه 50,000 ليست سوى قطرة في البحر، إضافة إلى ذلك أستطيع كسب المال من الصيد. أما أنت فقد تخرجت للتو من الجامعة. لقد درست كثيرا، لكن الصيد لا يتعلم من الكتب. فرد: ومن قال إن خريج الجامعة لا يستطيع الصيد؟ ثم صرخ أحدهم بدهشة: يا إلهي، جراد بحر مرقط، وفوق ذلك ضخم جدا، يا لحظك، كل واحدة تزن أكثر من 2.5 كيلو. لقد أصبحت ثريا، جراد بحر مرقط يزن أكثر من 2.5 كيلو. إنها هدية من السماء، لقد مر أكثر من 10 سنوات منذ أن رأينا شيئا كهذا، وفوق ذلك هناك 3 منها، وكل واحدة يزيد وزنها عن 2.5 كيلو. مبروك، عمل رائع. أعمل في الميناء منذ 20 عاما، وهذه أول مرة أرى 3 جرادات بحر مرقطة بهذا الحجم. آخر واحدة كان وزنها 1.5 كيلو، وبعت ب30,000، وهذه الواحدة ستساوي على الأقل 50,000. فقال شخص آخر: 50,000؟ هل تريد أخذها وكأنها مجانية؟ كلما كان حجمها أكبر أصبحت أكثر ندرة، الواحدة لا تقل عن 70 أو 80,000. ثم قال رجل: يا فتى، اسمي ونهاي، وأنا أعمل في تجارة المأكولات البحرية، سأشتري ال3 كلها، 70,000 لكل واحدة، وسأحول لك المال الآن. فقال شخص آخر: ونهاي، هل تريد خداع أخي لأنه لا يعرف السعر الحقيقي؟ شياو باتيان، لا تتدخل، أنا أشتري بحسن نية، جراد بحر مرقط بهذا الحجم ليس من السهل العثور عليه حتى لو كان لديك المال. فرد الآخر: 70,000 للواحدة، ليس حسن النية، هذا استغلال، أنا أستطيع الدفع الآن، بينما ربما لا يملك الآخرون هذه القدرة. فقال الرجل البدين بغضب: من الذي تحتقره؟ أنا أعرض 75,000 للواحدة، وسأحول المال الآن. 80,000؟ 90,000؟ سأخذ 3 كلها، الليلة سيستقبل الفندق ضيفا مهما، والمأكولات البحرية العادية ليست بالمستوى المطلوب. إذا كانت حقا جرادات بحر مرقطة بوزن 2.5 كيلو، فيجب أن أحصل على هذه المجموعة. ثم قال: 120,000 للواحدة، سأشتري ال3 كلها، وسأحول المال فورا. بما أن الواحدة ب120,000، ف3 منها تساوي 360,000. ثم قال شخص آخر: الأخ يانغ، هذه الآنسة سويو من فندق وانغ تشاو الذي تملكه عائلتها. الآنسة سو، ألا تبالغون في هذا السعر؟ فردت الآنسة: البضاعة الجيدة تستحق سعرا جيدا، أيها الفتى، بيعها لي، وإذا حصلت مستقبلا على بضائع بهذا المستوى فإن فندق وانغ تشاو سيدفع لك أفضل سعر. قال: آنسة سو، تم الاتفاق، لقد قدمت أعلى سعر، هذه الجرادات ال3 أصبحت ملكا لك، تم استلام التحويل 360,000 يوان. ثم قالت: هذا رقم التواصل الخاص بي، إذا حصلت على شيء كهذا مرة أخرى فأخبرني فورا، سأدفع لك أكثر من أي شخص آخر. فأجاب: آنسة سو، لا تقلقي، إذا حصلت على بضاعة جيدة فستكونين أول من يعلم. ثم قال أحدهم: شانكس، هل ما زلت تعتقد أنني لا أعرف الصيد؟ فرد: هذا لا يحتسب، لقد كان مجرد حظ، هدية من السماء لا أكثر، غدا سأخرج معك إلى البحر وأريك ما تعنيه المهارة الحقيقية. ثم فكر في نفسه: 360,000 يوان في يوم واحد، إذا استمر الوضع بهذا الشكل فسأصل إلى 1,000,000 يوان خلال وقت قصير. بعد عودته إلى المنزل: تشينيان، أنت في المنزل؟ سمعت أنك ربحت اليوم أكثر من 300,000 يوان من بيع جراد البحر. زوجة عمك على وشك الولادة، وحتى تكاليف الفحوصات الطبية لا نستطيع دفعها، هل يمكنك أن تعيد لي جزءا من المال الذي اقترضه والداك مني سابقا؟ ثم قالت عمته: تشينيان، أنا لا آتي لأضغط عليك، لكنني على وشك الولادة ولم نعد نستطيع الاحتمال. سمعت أنك ربحت مالا من جراد البحر، هل يمكنك إعادة جزء من المال أولا؟
فرد: عمتي، ماذا تقولين؟ عندما أقرضت والدي المال كان ذلك لأنك وثقت بعائلتنا، والآن بعد أن أصبح لدي مال فمن الطبيعي أن أعيده. فسألته بدهشة: حقا ستعيده لي؟ فقال: أعطيني سند الدين وسأحول المال الآن. بعد لحظات: وصل المال؟ حقا لقد وصل. ثم قالوا بسعادة: شينا يونغ، لم نخطئ فيك، أنت تماما مثل والديك، شخص يحافظ على كلمته. فقال: عمتي، اهتمي بصحتك أولا. ثم تابع: لا يمكنني تأخير سداد أموال الجيران. العم وانغ: لقد ربحت بعض المال اليوم، أرسل لي رقم حسابك وسأعيد لك أولا 200 ألف. فرد العم: لقد سمعت بما حدث معك، إذا استطعت اصطياد جراد بحر مرقط يزن كيلوغرامين ونصف فهذا يعني أنك موهوب حقا في هذا المجال. لا تعدي لي المال الآن، ما تحتاجه أكثر من سداد الديون هو قارب. استخدم هذا المال لشراء واحد، وعندما تبدأ في الربح يمكنك إعادته لي. لا تجعلني أشعر بخيبة أمل. فرد العم وانغ: شكرا لك. فأجابه: كفى كلاما وأكثر عملا، لا تخيب آمال والديك. فكر الشاب في نفسه: يجب أن أجمع ذلك المليون في أسرع وقت ممكن. ثم قال صديقه: الأخ يانغ، هل ترى؟ هذا قاربي، إنه قديم. فرد: نعم، لكن القوارب القديمة أكثر استقرارا. ثم قال الآخر: أمس كنت محظوظا فقط، أما اليوم فسأريك ما هو الصيد الحقيقي. فأجابه مازحا: حسنا، سأراقبك جيدا أيها السمين. فرد: في المرة السابقة قلت الكلام نفسه، ثم عدت بقارب فارغ، بالكاد اصطدت شيئا، ومع ذلك ظللت تتفاخر طوال الطريق. فقال مدافعا عن نفسه: كان السبب سوء الأحوال الجوية، أما اليوم فالوضع مختلف. أخي يجلب الحظ الجيد، وأنا أملك المهارة، حظا ومهارة معا. ثم التفت إلى الكلب وقال: أراهن أنك تريد الصعود أنت أيضا؟ حسنا، لكن لا تركض في كل مكان ولا تظل تنبح بلا توقف. بعد وصولهم إلى البحر: الأخ يانغ، انظر جيدا، أنا متأكد أن هذه المنطقة مليئة بالأسماك. آخر مرة اصطدت هنا عدة شباك من سمك المكريل الإسباني، وكان وزنها كبيرا لدرجة أن القارب كاد يغرق. فقال شخص آخر: شانكسي، استمع لأخيك، لا توجد أسماك هنا. فرد الأخ يانغ: أنا أحترمك في الدراسة، لكن في الصيد لا يمكنك مقارنتي. فأجابه: حسنا، لكن لا تبكي لاحقا. فرد الآخر: من يبكي فهو خاسر، ما رأيك أن نتراهن؟ على ماذا؟ كل واحد منا يختار منطقة ونلقي الشباك، ومن يصطاد أكثر يكون صاحب القرار بعد ذلك. فرد بثقة: أنت من قال ذلك، أنا لن أخسر. ثم قال يانغ بعد أن استخدم قدرته: إنها كلها أسماك بالوميضة البيضاء وليست صغيرة أيضا. شانكي، أوقف القارب، سنلقي الشباك هنا. فقال صديقه باستغراب: الأخ يانغ، الماء هادئ جدا، لا يبدو أن هناك أسماكا. فرد: حسنا حسنا، بهذه الطريقة ستخسر. فسأله: وكيف عرفت؟ فأجاب يانغ مبتسما: هذا لا يستحق حتى أن يسمى تديا، أتمنى أن تبقى متباهيا بنفس القدر بعد قليل. وبعد لحظات: ها هي استعدوا لرؤية المهارة الحقيقية. ثم نظر فجأة باستغراب وقال: أين شباك المكريل الإسبانية الكثيرة التي كنت تتحدث عنها؟ غريب،